شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا بسم الله الرحمن الرحيم إن أكرمكم عند الله أتقاكم عن أبي هريرة قال سئل رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أي الناس أقرب فقال أقرب عند الله أتقاهم هرب رزواتي وشب পরিধান নরক রজওয়াতি এমি করজওয়াতি আগে রাসূলুল্লাহ নকলি থাকিব এমি করজওয়াতি আগে রাসূলুল্লাহ নকলি